وهذه الأدلة وليس فيه شيئا مكروها أبدا، لأنه المولد يتألف من تلاوة القرآن، ثم بعد ذكر معجزات النبي صلى الله عليه وسلم وذكر بعض أخلاقه عليه الصلاة والسلام، وبعد ذكر ميلاده صلى الله عليه وسلم. إذن هذه البحوث كلها أي بحث فيها مكروه؟ ما في شيء مكروه، كلها من ذكر الله. نعم. ولكن الآن نقرأ تعطير على حب النبي صلى الله عليه وسلم، ونفتتح هذا المجلس بتلاوة قرآن لبعض حملة القرآن الذي يحفظ القرآن غيبا. يبدو علينا أنه هو أولى بالتلاوة، حيث يحفظ القرآن غيبا وهو أصغرنا سنا، ولكنه يحفظ القرآن غيبا، وهو محمد عبد الإله ويزيد. تفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له